يوما ما رح بوصل للعالم كعبة وما رح ينزعلن خوفن ولا مليون طاسة رعبة مو لأني ندلو زغبة حي الرغبة بس رح أعطي حجمه الطبيعي لكلمة طفي العاهة اللعبة يوما ما رح عيد تسخير الجعبة بتحريض تخدير النكبة رح زيد تدمير النخبة بتحديد مصير النصبة وتزرعوه بشعرة زبة لأنه مع ثمانة واثقن ولا في رغبة خصبة يوما ما رح ألعب غنائم صبري إلها من كثر العملة وصور بالياقوت قصرة يلي تمنى للخير بيفرح أما الحاسد رح يقول العملة نزعتنا تنزعنا لتبرة يوما ما رد تزلان الخزول وشد إيجام الخيول وأفرز من حقيقة والفني صيحات الموضة أقوى من صيحات الاستغاثة فما بدها ضعف بدها تخفيف تخبيص لا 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 يعني كربر مثلك آخر ضجة بسوريا ما بعرف يعني عيب عيب تنكسر غنيتك مو يلا هاي شان تتعلم ما عاد تهرب اغانيك وتسربها لعالم ما بتثق فيها انا عم بعطيك نصيحه من ربر لربر واكيد رح تاخذ بنصيحتي يلا سلام بو مارسيل نجا زغبة هاي الرغبة بس رح اعطي حجمه الطبيعي لكل متطفل عاللعبة يوما ما رح عيد تدخير الجعبة بتحطيط تخدير النكبة ورح زيد تدمير النخبة بتحديد مصير النصبة وتزرعوه بشعرة زبة لأنه ما في مين يواسيكن ولا في رغبة خصبة يوما ما رح العب بغنائم صبري وزهق من كثر العملة وصور بالياقوت قصري اللي تمنى للخير بيفرح اما الحاسد رح يقول العملة نزعتني وتنزعني لزبري يوما ما برد خذلان الخذول وشد لجام الخيول وافرز من حقيقة وفنيس صيحات الموضة اقوى من صيحات الاستغاثة فما بدها ضعف بدها تخفيف تخبيص يوما ما رح احتار الصبح بمشكلة اي صرماي رح البس واي سيارة بركب كل هالمشاهد مانا بورقة يا نصيب بدها تتنفذ بالغصب وما عاد هم الحظ بيلعب يوما ما رح اضحك وقت اذكر البلاوي واحرق الاعصاب واختل الكاتب والراوي عراس الشهر كلاب البوليس بتلهث بالعربي السلطات رح تنطر مني راتب رشاوي يوما ما رح تسمى كريمنال كانيبل وحمص لحمة عواينية مع زيت وبصلة والتريب ما بيحلى الا بشي كلاس مرسيدس مع ابو الاسد حصن والفضل براس كل فصلة يوما ما بستحصل الشرش العاطل الهلك راسي سلبية وعم مصلحتي عم بماطل رعنا تربينا عفوتي وطلع من المشاكل فلسفتنا المغامرة خطرة والروتين قاتل يوما ما رح اقضي ثلاث ارباع وقتي بحجرة تسجيل خاصة وسكرتيرة سكسي خالصة والديكور المتواضع رزم خضرة كاش وبلاطات هاش متراصة ستوب عالسما سكارسة يوما ما سابل الكوكب وما زابله ما بعطي الوش لفلان الا اذا مغري مقابله بسلقح على التخلف وحابله نابله وبعيد الكل ريسبكت لإسكوباردو بابلو يوما ما رح تقضي على الشركة تبعيتي واتمنيك مع العمال ويمدحوا بنفسيتي وثلاث ارباع العيلة رح يتذكروا صلة القربة ويجوا يلمعوا بصباطي ويفخروا بكنيتي يوما ما رح كف اللي لكن مصدي ويضايقني بالنوم اللي كلت تحت المخدي يوما ما رح اصلا ذكر بتراك يوما ما عندي دفتر حسابات وعندي حرب ردي بس قص عشب الفناء ما رح ارتي العقارب بس وقف الوقت ذوب الزمن حط الكحل ععين الشمس اوقف عخيال داء يوما ما في سبب بعد لحفر القبور خبي الكفن شم عطر العفن اطمر شهور عشبيني مي الذهب ماني سائل مدد كامش زرد جنون مروض التعب
يوما ما بتشوف اسمي بأول السطر بتزور جسمي بالصخر منحوت وجهي على القمر يذوب بسقي بالمطر تموت تبكي من القهر والإيد بمدة إلك وعروقي لعيونك بصر وعد رح تنكتب كلماتي بالكتب كالآتي من السابق بتسابق لجامع السحب وتنحك حكاية كفاحي من القطب للقطب كيد النذل والوغد الواجي وبارز الجوب يوما ما رح كون حاكم القاضي ازرع حكمة بستان لعقل انسان راضي تشهد مخطوطاتي على الرف القاري بالمكتب بين كتب نزار جبران وإيليا ابو ماضي يوما ما رح شوف عيون الفراشي والروح تسبح بالكون وما تفهم علي الشرنقة العقل للقلب شاشي والإي ما رح تكون عم تهد حيطان المتاهب شاكوش ومطرقة يوما ما رح تركع تحت صباطي وقتها رح ذكرك بالخياسي وقديشك كده تواطي ما رح رد الخساسي بالنجاسي لو كده تعاطي حالك الأهمية بإنك تسحب احتياطي الشار المسدس بالشرار أو الحضن بالوزار مش لرد الاعتبار بس لما الوضع مناسب لتوجه لي اعتذار رح يحكي 16 بار لتحس بالاحتقار ما عاد ينزف القلم اضغط عجرحه ما مات اللي عم يرعف ليبني صرحه ما عاد قرينة العقل تحمي النفس لو ما الامس بيخزق الحلم والزمن بيصلحه رح كون كون يكون النجوم تسبح بعيون الماس ولؤلؤ بين الجفون بالبربق والوقت يبطق الروس بتقطق وتصوم بس تسمع البوم زئبق ويمون صوتي عنبك الهموم بالماضي تغرق ويصون خطاي الزنبق عالمي امشي والازرق مدهون عالحيط مورق لغصون في بس اعرق احصد العتوم اصعد بالثمر كل الحكمة جوسق صدق البصمة صب السر بصحوي صلح سرج وصهوي صار لي صور سردي بسوي سرود جبل صلي بخلوي بس يتبدل الوقت يتدبل الوقت بنار ثار وجدل المقت عدل الضغط بطار خار قدر الرفض والنقد خاتم الخيمياء خادم الزيهم زباء قاف بالحق يوما ما